السلام عليكم شباب. طبعا من الصبح دا ابدا ال vlog، لكن بس دا اركض منا ومنا وما دا الحق على اي شيء. رحت تسوقت. اليوم عيد ميلادي مثل ما قلت لكم قبل اسبوعين ثلاثة، راح اسوي حفلة لاول مرة من كنت صغير كلش، وعازم اصدقائي وهوسه، وراح يكون حلو. فقلت اخذكم وياي بهالفترة. راح يكون اكو فيبات هواية هناك، اصدقائي اكو يفيبون راح يجون، وراح تكون حفلة حلوة ان شاء الله. هسه انا دا اروح اشتري لي ملابس، متاخر انا طبعا، كل شيء على اخر لحظة اسوي. دا اروح اشتري لي ملابس على مود الحفلة واحضر واكمل، وشوفكم بعد شوية. طبعا اكيد بعدني دا استعمل ال Reload، الطعم روعه روعه، ما تنزل من حلقي نهائيا. وهذا المحل اللي اتسوق منه اغلب الاحيان. خلينا نطب ونشوف. طبعا باي مكان ادخل له يسالوني انت تشتغل هنا، يعني شنو السالفة؟ باي مكان ادخل له يسالوني انت تشتغل هنا ولا لا. هذا القمصان ما عندهم اللي داريده بانه يكون ازرق لونه، هيك لون زراق، ويكون مربعات، لكن ما عندهم اللي داريده، فراح اخذ اي شيء كان. شوف بايش هذولا. طبعا هذا يحكي بالتليفون عراقي، صوت الليون. المحل كله مهروج. طبعا اذا شفت باللحظة اللي فاتت هذا عباله انا اشتغل هنا، كان يريد يسالني فد سؤال. كلهم وين ما اروح، اي محل اروح يريدون يسالوني سؤال، عبالهم انا اشتغل هنا. هو المحل اصلا ما اندل بيه يعني. وبالمناسبة يعني ما بيها شيء اذا يعتبروني اشتغل هنا، يعني بالعكس شغله حلوة، ما بيها اي شيء يعني. ما مو احس بنقص ولا دا اقول بانه يعني اشتغل هنا، no it's fine، كلش عادي يعني. بس يعني شغله هيك وين ما اروح يسالوني انت تشتغل هنا تشتغل هنا تشتغل هنا، ما ادري شغله بلبسي بشكلي. انتوا قولوا لي جوا بالتعليق، قولوا لي بال comments جوا شنو السبب بانه الناس كلها تسالني بانه انت تشتغل هنا انت تشتغل هنا. لا فيب مطفيه. الجوس دا استعمله هو Jungle on Ice، اللي هو هم انا مسوي عليه review بقناتي، عجبني بصراحة هواية. طبعا هذا اللي بصف الشرطي undercover، باعوا هاي غراض مال الشرطة عنده هنا وهناك، بس باع شلون سيارة عادية مبينة، سيارة فورد عادية، بس هو شرطي هذا اللابتوب مالته. تقدرون تلزمونه. سيارته اصلا كلها يعني كلش عادية مبينة، ظليت ايش قد اباع عليه بعرف. السلام عليكم شباب. طبعا ما دا الحق اصور لان تدرون بعد دا نحضر، حتى تقريبا بادي هنا شباب هنا بنات هنا. من يريد شباب؟ لا شوي بدأت تمثيل اجى الدي جي، عندنا اغاني بدأت الحفلة، فيك مو هواي اكو. طبعا هاي ايش تسوي؟ هاي كلها راح تخلصين. هاي لجين مسوين فيديو وياي، اذا تريدون تشوفوه. شلون الفيديو؟ شنو دا اسوي؟ نجرب نكهات، شو اسمهم؟ اتوقع Alt Zero كانوا، اي كنا نجرب نكهات Alt Zero. شوفوا الفيديو. Happy birthday to شو تمنيت؟ لا طلبت. طلبت امنية ما لا بيقولها حتى تصير تتحقق وتقولها هي. okay شباب، اليوم اليوم الثاني من vlog عيد ميلادي. البارحة ما قم تعبت بعد من نطلع، دائما تعرفون من نطلع من الصدى ما اقدر احكي. ما قدرت اكمل، صارت هوسه هواية وبعدين التعزيل والتنظيف والهاية، فاعذروني على هذا الشيء. راح اكمل شوية اليوم وراح انهي ال vlog. عندنا مسرحية، اختي تسوي مسرحية اليوم، فيجوز اصوركم شوية منها او لا، فخلوكم وياي. ان شاء الله يكون ال vlog مو كلش طويل، ان شاء الله تكونوا تستمتعون به. نشوفكم. okay شباب، وصلت للمكان المسرحية وبعد السيارة اللي هناك هسه اصوركم اياها. اكو عرسي هنا هم، بس بعد السيارة شلونها؟ يا موديل هاي، اللي يعرف موديلها يقول لي بالتعاليق جوا شنو موديل هاي السيارة وشنو نوعها. يلقون اشعار وما ادري شنو جوا، الصراحة ما افتهم شيء عليهم. دا يحكون صار مساعدة يلغون جوا، فقلت اطلع اخذ لي فيباية صغيرة وبعدين اروح المسرحية. ما اقدر احكي بالداخل مثل ما تعرفون، يعني راح يصير it's disrespectful اذا احكي جوا. فلما راح اصور المقاطع راح اصور لكم كم مقطع شوية من المسرحية، دور اختي بس، و لان بقيت عليه بيهم. وبعدين ان شاء الله تكون هاي نهاية الفيديو قريبا، ما اريد اطول عليكم، ونشوفكم بالمقطع الثاني. قولوا لي شنو رايكم بهيجي نوع من الفلوجات، يعني مو يوم واحد بس، يعني يومين ثلاثة اجمعهم سوا، احطهم فيديو تقريبا اقل من 10 دقائق وانزلهم، وبس لما تكون مناسبات او شيء حلو يصير. قولوا شنو رايكم بالتعليق جوا. ايها النصارى، إن أردتم البقاء هنا عليكم اتباع ديننا أو دفع الجزية، وأما الرحيل وإلا يلا يلا خلاص، يلا خلونا نطلع بسرعة، يلا يلا الكثير يصرخونها قد جاءت المخلوقات المسماة بداعش. روحي تعبانة مني، أريد أموت، أريد أموت من عشاني. أماني فقدت أولادي. شوفي خالة حتى شوفي يلا. عشمي بخار يلا قوم. اشكركم شباب على المتابعة، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بهذا ال vlog وبعيد ميلادي وبالمسرحية. راح انزل بس كم قطع من المسرحية، ما انزلها كلها. صراحة يعني الدور شوي كان يعني خلانا نصير emotional. اني شخصيا هواي ناس بكوا، اني لانه بالحقيقة صار هذا الشيء، اختي فقدت بنتها، الله يرحمها، فلهذا ذكرني يعني الموقف، المسرحية ذكرتني بهذا الموقف. المهم لا تنسون subscribe للقناة و like لهذا الفيديو و comment جوا شنو رأيكم بالفيديو، وانتظروا قريبا review على هاي الميكانيكا وحلوة. ومع السلامة شباب، keep on vaping.